تعرفوا دي ايه؟ الكل هيقول عليها طبعا كوتشينه او لعب الورق، لكن تعرف ان الكوتشينه دي ممكن تخليك مدمن؟ تابعنا عشان تعرف. اهلا بيكم يا جماعه، ورجعنا لكم في حلقه جديده من برنامج نقطه تحول. والنهارده هنتكلم على ادمان القمار. ايه هو ادمان القمار؟ عشان نبقى فاهمين، احنا عندنا نوعين من القمار. اولا القمار العادي، وهو او تعريفه مجموعه من الاشخاص بيلتقوا مع بعض، بيراهنوا بمبلغ من المال وبيلعبوا مع بعض. دايما في واحد بيبقى كسبان والباقي خسران. ومن اشهر العاب القمار التقليديه زي ما احنا شايفين لعبة الورق أو الكوتشينة، ودي يعني حاجة من قديم الأزل. وبرضو معانا لعبة اللي هي الزهر، النرد، اللي هم بيلعبوا نرد مع بعض. ومن أشهر ألعاب القمار العادية الروليت والبلاك جاك والبوكر، ودايما تسمى ألعاب المائدة لأنها بتلعب على المائدة. وتاني حاجة اللي هو القمار الإلكتروني، وده اللي خلانا نتكلم على إدمان القمار، لأنه انتشر في الفترة الأخيرة بشكل جامد جدا بسبب إن الناس بدأت تلعب قمار على المواقع الإلكترونية. بدل ما بيروحوا يلعبوا في الأماكن المخصصة للقمار، بقى يلعبوها على شاشات الجوال واللابتوب. ودايما هتلاقي مدمن لعب القمار على الجوال بيقضي ساعات طويلة جدا على الجوال بتاعه، وايضا بيكون معزول ودايما بيطلب المال من الاهل بتاعه. طيب يعني ايه القمار؟ القمار هو اضطراب بيصيب العقل، بيسيطر على الانسان، بيخليه دايما بيفكر بس اللي هو يلعب قمار او بيلعب كوتشينه او بيلعب قمار الكتروني. ليه؟ لان الاضطراب ده بيصيب الدماغ وبيفقده السيطره على نفسه، ولا يختلف عن ادمان المخدرات في شيء. ليه؟ لان الاثنين بيلعبوا على مركز المكافاه في المخ، بيساعدوا على افراز ماده الدوبامين بشكل غير طبيعي، بشكل اكتر من الطبيعي. فعلشان كده الانسان دايما تلاقيه سعيد ومبسوط، وبيدور على السعاده اكتر واكتر، بيدور عليها في لعب الكوتشينه علشان يكون سعيد اكتر، بما يؤدي في النهايه ان هو بيكون شخص مدمن، اصبح مدمن قمار زي مدمن المخدرات بالظبط. طيب ايه هي تتشاف على شخص نقول اللي هو مدمن قمار؟ وقبل ما نتكلم على اعراض ادمان القمار، خلونا نفتكر مع بعض طرفه جميله جدا حصلت ساعه فيلم اسماعيل ياسين، لما كانوا بيلعبوا كوتشينه او بيلعبوا لعبه اديني سيف، هات سيف، اديني سيف كمان، اديني سيف كمان. انتهى المشهد الجميل ده بايه؟ ان اسماعيل ياسين مش خسرهم بس فلوسهم، بل بالعكس اسماعيل ياسين كسب حتى ملابسهم. ده ان ده اللي يدل على ايه؟ اللي لعب القمار بس مش بيخسرنا فلوسنا، بل بالعكس لعب القمار او لعب الورق بيخلينا نخسر انفسنا مش الفلوس بس. نهايته بتكون نهايه مؤلمه جدا، زيه زي المدمن المخدرات اذا ما كانش بيتم علاجه في الوقت المناسب. طب ايه اعراض مدمن القمار؟ هي اعراض سلوكيه بتصاحب مدمن القمار، سواء في حالة المكسب أو الخسارة أثناء اللعب، وبتكون لفترة من الوقت وبتمتد على فترات طويلة وبتلازمه طوال العمر ما دام لم يمتنع عن لعب الورق أو لعب القمار. طب من ضمن الأعراض دي إيه؟ أول حاجة هتلاقيه دايما بيفكر اللي هو يلعب كوتشينة طوال الوقت، أو بيلعب زهر طوال الوقت على ترابيزات القمار، أو حتى بيلعب قمار إلكتروني على شاشة الجوال. تاني حاجة دايما هتلاقيه بيخسر الأموال بتاعته بشكل كبير جدا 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 جدا، ودايما بيشعر بالإثارة وبيكون مبسوط وهو بيلعب، دايما بتلاقيه سعيد. وفي نفس الوقت إذا ما لعبش دايما بتلاقيه عنده حالة من الغضب، حالة من القلق، لحد ما يمسك ورق اللعب ويبتدي يلعب هتلاقي السعادة تغمره من ساسه لراسه بسبب اللي هو بيلعب قمار. تاني حاجة دايما هتلاقيه بيستخدم القمار أو بيستخدم الكوتشينة علشان يبعد عن الضغوطات والمشاكل اللي في حياته. وبعد كده كمان هتلاقيه دايما بيخسر العلاقات الأسرية اللي في حياته، وبيخسر العمل اللي في حياته، ودايما هنلاقيه بيلجأ لأفراد العائلة حواليه علشان يحلوا له مشاكله المالية بسبب خسارته في لعب القمار. ودايما هتلاقيه بيخفي اللي هو بيلعب قمار عن المحيط اللي حواليه، عشان كده دايما بنقول اللي هو بيبقى في حالة عزلة زيه زي مدمن
المخدرات بالظبط. واحيانا بيكون عاوز يتوقف عن اللعب لكن ما بيقدرش. ليه؟ لانه بيكون فقد السيطره على نفسه نتيجه ادمانه للعب القمار. ودايما هتلاقيه حتى لو هو بيلعب قمار ودايما خسران لكن عنده الرغبه اللي هو يكمل لعب ويفضل يلعب. ليه؟ لانه هو دايما بيكون معتقد اللي هو هيكسب المال في نهايه الامر، مع ان كل الشواهد بتقول اللي هو قاعد يخسر فلوسه. لكن عشان كده بنقول اللي هو ادمن الامور، فقد السيطره على نفسه، ما بقاش عنده تفكير منطقي ومش قادر يوقف دماغه عن التفكير في لعب القمار او ممارسه لعب القمار. دي كده اعراض ادمان القمار. ودلوقتي هنتكلم على اسباب ادمان القمار او ادمان الكوتشينه او ادمان لعبه الزهر. كل المسميات بتؤدي في الاخر اللي هي قمار. اول حاجه معانا في اسباب ادمان القمار اللي الشخص دايما بيعاني من تفكك اسري. دايما هتلاقي الاسره بتاعته متفككه او فيها عنف او فيها تعنيف وهو صغير. وسبب تاني اللي هو دايما الشخص المدمن للقمار بيحاول يهرب من الواقع اذا كان عنده ضغوط او مشاكل فبيلجأ لها اللي هو يروح يلعب القمار. لان زي ما اتكلمنا من شويه اللي القمار بيساعده اللي هو يكون سعيد، لانه بيساعد على افراز ماده الدوبامين بشكل اكبر من الشكل الطبيعي. في نفس الوقت في سبب مهم جدا، الرغبه في الحصول على الفلوس بشكل سهل وسريع. بدل ما اشتغل انا ممكن اروح العب شويه قمار، العب مثلا ب1000 جنيه هكسب 10000 جنيه. وده احيانا بيحصل، ما نقدرش ننكر ده، اللي هم دايما يعني ساعات بيكسبوا بس بيخسروا اكتر مما يكسبوا. فعلشان كده بيكون عندهم اللي هو يلعب قمار دي طريقه سهله جدا اللي هو يكسب بيها الفلوس. وفي بعض الاشخاص بيدمنوا القمار بسبب بس مجرد اللي هم كانوا بيلعبوا الكوتشينه او لعبه الزهر لمجرد التسليه والترفيه لا اكثر واقل. والموضوع قلب معاهم من ترفيه وتسليه الى ادمان قمار او ادمان كوتشينه او whatever المسمى. طب مخاطر ادمان القمار على الشخص وعلى المجتمع. اول حاجه بتخلي الشخص المدمن للقمار دايما عنده حاله من الاكتئاب والتوتر والقلق والوسواس القهري. وده نتيجه اللي هو بيكسب مره وبيخسر الاف المرات. فدايما هتلاقيه مكتئب، دايما عنده وسواس قهري، دايما عنده قلق مزمن. ليه؟ لانه هو عاوز يكسب لا اكثر ولا اقل، مع ان كل الدلائل بتقول اللي هو بيخسر على طول. بس ده نتيجه طبيعيه لخسارته اللي هو بيصاب بالاكتئاب والقلق والوسواس القهري. طب تاني حاجه معانا اللي هو بيخسر كل العلاقات اللي في حياته، وبيبتدي يبتعد عن اسرته وبيبتدي ينعزل، وده بيسبب اصلا اكتئاب. وفي نفس الوقت ممكن يصل بيه لحد اللي هو بيتفصل من العمل بتاعه نتيجه اللي هو طول الوقت بيلعب قمار، طول الوقت سهران، طول الوقت ما بيفكرش الا في لعب القمار. ده بيخليه ينفصل من العمل. ليه؟ لانه بيأثر على انتاجيته في العمل. وفي نفس الوقت بيكون عنده تدهور في حالته الصحيه نتيجه يلعب قمار كتير، نتيجه اللي هو بيسهر كتير، نتيجه اللي هو ما بينامش كتير، نتيجه اللي هو بيبتدي يدمن مواد مخدره او مواد كحوليه علشان تساعده على السهر اكتر واكتر، علشان يلعب مجرد لعب الكوتشينه او لعب القمار علشان يشبع رغبته. مخاطر ادمان القمار على المجتمع اللي هي طبعا بتدمر المجتمع. تخيلوا كده لو مجتمع فيه مثلا 100 شخص منهم 50 شخص بيلعب قمار، ده طبعا اكيد بيأثر على المجتمع. ليه؟ لان ال50 شخص دول هيكونوا طول الوقت تعبانين وفي حاله قلق، وكده المجتمع هيبتدي يصرف عليهم حتى عشان يعالجهم من القلق. حتى تأثير القمار ما بيبقاش على الشخص لوحده، بل بالعكس بيبقى على المجتمع ككل. طيب طرق علاج مدمن القمار. اول حاجه في طرق علاج مدمن القمار اللي احنا لازم نعرف السبب الرئيسي اللي خلاه يلعب قمار، سواء كان تفكك اسري او كان بيلعبه بهدف التسليه في الاول، او كان بيلعبه علشان يكسب المال سريعا، او كان بيلعبه بسبب بعض الضغوط والمشاكل اللي في حياته. تاني حاجه اللي احنا بنواجه مدمن القمار بالحاجه اللي هو بيعملها او المشكلات اللي تسبب فيها لعبه للقمار. لازم يبقى مدرك تماما اللي لعبه القمار هو السبب في المشاكل اللي عنده. وفي المرحله دي لازم نكون عندنا صبر وهدوء، علشان دايما مدمن القمار بينكر اللي هو عنده مشاكل، فيجب علينا ان نتحلى بالصبر عند مواجهته. ثالث حاجه معانا في طرق العلاج اللي هو اللجوء الى متخصص يعالجه. وبيكون العلاج عن طريق حاجتين. اول حاجه وضع برنامج
علاجي اللي هو بيديه ادويه عشان يعالجه من الاكتئاب اللي هو عنده، وتاني حاجه بيكون برنامج سلوكي معرفي علشان يعيد تنظيم حياته ويخليه يعيش حياته بشكل صحي. وكده احنا وصلنا لنهايه الحلقه ونهايه كلامنا على ادمان القمار، بسبب ان ادمان القمار ده اصبح كالنار في الهشيم في المجتمع حاليا، وده بسبب انتشاره المبالغ فيه على الانترنت، وبقى سهل جدا ان الناس تلعبه. علشان كده ادمان القمار ده خطير جدا جدا جدا. ما تنسوش تشاركوا الفيديو. كان معكم وليد خطاب، Addiction Recovery Coach.